عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كل وحده بالاسم ديالها. اليوم جيت لكم بواحد الشهادة على سيروم ديال اللحيه. هذا واحد السيد انا ما تنعرفوش، غير الام ديالو صاحبه الوالدة ديالي، لقيتها واحد النهار وعرفتني بانني في شركة انابيلا، وهي قالت لي بان الولد ديالها عنده مشكل بانه عمرو ما ناط ليه اللحية، يعني من نهار اللي يعني من كبر حتى لدابا عمر اللحية ما ناط ليه، وعيا ما يدير لها بزاف ديال الحوايج وما ناطش ليه. داك الساعة هاد السيروم هذا كان باقي ما خرج في الكتالوج جديد، وخدات هي الزيت ديال ال aloe vera لشعرها، حيت شعرها هي خفيف، وقالت لي بغات شي حاجة لشعرها وعطيتها الزيت ديال ال aloe vera. ملي خدات الزيت ديال ال aloe vera شافها هو ياخذها ولا تيدهن بها اللحية ديالو. دازت واحد المدة وهي تنوض لي، بدات تتنبت ليه اللحية وفرح. وجات الام نيت قالتها لي، قالت لي راه داك الزيت اللي ديت من عندك راه ولدي راه ولا تيديروا لحيتو، راه ولا تينوض ليه الشعر في اللحية ديالو. قلت لها مزيان، حتى هو هذاك الزيت ديال ال aloe vera تينبت الشعر. مني خرج هاد ماشي ما كملش واحد المدة يعني قصيرة، هو يخرج الكتالوج جديد فيه هاد السيروم ديال اللحية. صافي، وانا نصيفطو ليها، صورتو صيفطو لها، قلت لها الا بغا ولدك هاد السيروم راه عاد خرج جديد، راه ديال اللحية. قالت لي واخا جيبيه ليا. هو ما خباروش، جابت يعني demandé تو لي في commande، جبتو عطيتو ليها، داتو ليه، بدا تيديرو. ملي تيديرو عرفتي راه ناض ليه الزاب. عرفتي قالت لك انا الولد ما شفتوش حيت ما تنتلاقاش به، الام ديالو تتجي هنا. قالت لي فرح، قال لها شكرا ماما ربي يخليك، وفرحان باللحيه ديالو حيت عمرو ما ناض ليه الشعر في اللحية ديالو. قالت لي راه ناض ليه الشعر تغبغب، يعني ولا مغبغب، يعني ولا كتيف، يعني كتير ماشي هكا. صافي، ودابا حيت هاد الولد هذا يلاه دار العرس ديالو، قلت ليها عافاك الا كان ممكن تصيفطي ليا الصورة ديالو. ها هي الصورة ديالو، غادي نحطها لكم. راه خديتها من العرس، راه ما واضحاش يمكن مزيان، ولكن غير خديتها ليه من التصويره ديال العرس ديالو، يعني في هذا الاسبوع هذا. وهذه هي النتيجة ديال هاد السيروم ديال اللحية، اللي اي واحد بغى يشريه ولا واحد يعني غادي يزعم عليه.